سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسلم عليكم وحده بوحده بلا ما ننسى حتى وحده. اليوم حندير لكم review على غسالة الملابس من ماركة سامسونج mais en plastique. بزاف لي سقسيتوني على هاد le genre تاع les machines، est-ce que ملاح ماشي ملاح، puisque en plastique est-ce que ملاح. Bon، انا ما سيتهمش، mais اختي عندها وحده وانا سقسيتها ورحت عندها ودرنا لكم فيديو كيف كيف. قالت لكم المميزات والعيوب. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم حتكون يعني كيش يقولوا، يعني تجاوب على الاسئلة تاعكم، ولا عندكم اسئلة اخرى طرحوها في les commentaires وانا نجاوبكم. وشنو كاين حاجة بالك صوتي وصوتها يتشابهوا، بالك حتخلط لكم في الهضرة، mais معليش، ان شاء الله تكون la vidéo مفهومه. نخليكم مع la vidéo. Alors منين تشعليها ديري عبسي هاد le bouton هنايا، عندك فيها réglage هنا de départ، تمشي منا وما تريغليها على حسب واش راكي حتستعملي. عندك même تقدري تستعملي هنا كوفرتات، les couvertures، نتيا ما تخيري واش تحبي. Par exemple انا ندير rapide مثلا هكذا، نديرها هنايا ومن بعد تجي هنا يعطيك الوقت اللي تحبيه، ومن بعد هنا تخيري شحال تانيك شحال كي حابة، lavage plus، pré-lavage، تحبي غير rinçage وهي رايحة. تكليكي هنايا تشوفي هاد les boutons، عندك واحد les boutons يخرجوا لك في ال vert، تبعيهم بالوحدة. Par exemple هنا تحبي تكملي هنا، voilà هذه ترجعيها ديري غير lavage، lavage plus ماشي pré-lavage. بعد هنا تخيري ال maximum الاخر تاع الماء شحال تحبي، par exemple très faible، faible، moyen، على حسب تدخلي حوايج، على حسب الحوايج، voilà ما تستهلكيش بزاف الماء. Exactement، déjà ندير يرسم لك هنايا. ومن بعد انت مثلا انا ندير maximum parce que des fois نستعمل بزاف، انايا ندير بزاف في الحوايج، ولا كانوا في المتوسط ديريهم هنايا. مثلا نروحوا هنا moyen، يقول لك شحال من الوقت، 27 دقيقة على حسب. هنايا تخيري الماء، تحبي بارد تحبي سخون. وبعد تريقليه هي في ال froid هي في ال chaud. وش فيها محاسن وش فيها عيوب، مميزات والعيوب. المميزات تاعها نقدروا نقولوا اكثر من العيوب تاعها. مليحة، تغسل، تعصر. شحال شريتيها؟ شحال عندها وهي عندك؟ قولي 6 سنين، قريب 7 سنين. شحال شريتيها هذاك الوقت؟ هذاك الوقت شريتها واحد 2,200,000 هذاك الوقت، بصح دوكا زادوا. ايه شحال فيها؟ فيها 7 كيلو هذا. هذه تاع 7، تاع 7 كيلو. كاين تاع 13، تاع 13 دوكا يديروا 6 à peu près. المهم الحاجة المميزات تاعها كبيرة، ترفد، تغسل كوفرتات même هذوك ثقال دخليهم bien واسيهم. Mais كي تغسلي les couvertures de préférence تستعملي liquide، صابون liquide، ما تستعمليش هذه باش parce que علاش هي تاع البودغ يقردي لك شوية هذوك الاخرين، ما عليناش. ما liquide دايما مليح. عندك هنايا وين تستعملي l'Omo تاعك ديريه هنايا، ما ديريش direct، تحبي ديريه direct من الفوق ما كاش مشكل، ديريه direct التشليله الاولى يروح لك. معليش هي معليش، هما طونك داروا لك هذا القجر هذايا كيما يقول لك استعمليه تما. المميزات تاعها راني قلت لك تريقليها شحال حبيتي، الوقت اللي حبيتي، تحبي ساعة، تحبي plus، تحبي par exemple couverture تغسل لك spécial couverture على بالها، تعصرها لك على بالها spécial bien sûr عليها. Non parce que ال réglage تاعها على حسب couverture، même العصير تاعها يكون مختلف على حسب الحوايج. Voilà هذه تسمى مليحة la carte mère ولا ما باش اسمها. L'essentiel مليحة الحاجة فيها que ماشي تصدد لكش، احسن سنين plastique même الاخر تاعها ولا تصدد البلاستيك انا نهرب. معليش parce que فيها côté شوية شوكي الحديد هذيك، بصح ماشي مصدد، انت تستحفظي برك عليها. عندك راني قلت لك réglage تاعها كيما حبيتي، تعصر لك en même temps، تغسل لك، ماشي هذوك زعما تقولي بلاستيك تحقريها بالك كذا بالك انا لازم نعاود لها réglage، non دير كلش وحدها. مليحة هذه هي. عندك العيب تاعها c'est que ما تنشفش bien الحوايج، ما تعصرش مليح، ما تعصرش كيما يحب، هي تعصر ماشي ما تعصرش، بصح كاين par exemple انا parce que درت كاين حاجات يقعدوا يرفدوا الماء تحسيهم منديين في تحسي. شفت الحوايج تاعهم de façon normale، يعني نقول لك تعصر بصح تحسي حاجات يقعدوا فيهم شوية الماء، يرفدوا شوية الماء ما تعصرش. هي هذا كامل يعاود يولي هنا. راني قلت لك. بصح كي تغسلي la couverture est-ce que تعصرها لك؟ تعصرها لك. ما تخرجيهاش تقطر؟ non، لا. خلاص. تعصرها، mais ماشي هذاك العصير نقول لك زعما، parce que كاين par exemple comparيتها بهذوك les machines زعما هذوك الغاليين كامل، par exemple الملاح كلش يعصروا mieux، ينشفوا شغل on dirait ناشفين. هذه ما تعصرش. هذه ما تعصرش تاع. هذا هو ال défaut تاعها. برك تعصر، mais ماشي كيما هاني قلت لك، ماشي كيما هذوك les machines زعما تاع 15 ولا 16 مليون. mais باش وحده اللي عندها budget تاعها قليل تقدر تشريها وتعصر لها، و surtout اللي عندها برا الشمس وكلش تكوني مهنيه. هذه هي سيداتي. شكرا على المعلومات. كي تكون la machine تاعك تغسل، par exemple كيما هادوما ما فيهاش système تاع تبلوكا، كي تكون يجي اي واحد يقدر يحلها. هذه يقدر يجي اي واحد يفتحها، بصح le système تاعها كي تكون تغسلي في الحوايج مثلا دايرين لك هنايا زعما مديسينين لك un bébé، c'est-à-dire un enfant، يقدر n'importe quel enfant ولا واحد كبير ولا مثلا يفتحها. كي يفتحها وانت راكي مثلا مشغولة ما راكي من جهة واحدة اخرى، دير لك هكذا، تقول لك باللي راهو كش واحد فتحها، تسمى انت la musique تقول لك باللي هنايا كاين un problème. هذه هي سما مليحه. un enfant بالك يروح يلعب، انت تغفلي عليه ولا دي دنيا، كاين ولادهم خفاف. هذا هو اللي فيها تاني عفسه مليحه، parce que كي ما فيهاش ال système تاع التبلوكا. OK. عندك هنا كي دير، كي تكون حتكمل عصرت و c'est bon كملت خدمتها، فيها تانيك un système كي تخلص تسمعي تكتب لك هنا بلي كملت ودير لك la musique تقول لك بلي راهي كملت. بالغنى تقول لك كملت بالغنى، تغني لك. كي تكمل تبوسيها تسمعي على راسها تقول يعطيك الصحة. كيفاش دوك تسمعي وتشوفي. voilà. حالة ترقدي بصح. تبربرك كاع، شكون كيما انتيا. تغسلي حوايج وزيد تبربر. هذه هي تسمى سيداتي، حبيت انا نوصل ال message هنا. كي تشوفوا ماشينه تاع بلاستيك سامسونج ولا d'autres marques، انا مانيش les publicités لهاد la marque، mais ما تحقريهاش، parce que انا مع الاول حقرتها ما نكذبش عليك، mais ما ندمتش عليها. تسمى فيها كيما الاخرى. كيف كيف. هذه برك هذه بلاستيك وهذه خير. انا ديالي تصدت لي كامل. هذه شوفي وكان شريت بلاستيك. ما عليك مش وري تشوفي حتى déjà كي قنعتيني حنا شوفي شي بلاستيك. هاي شوفي شوفي من الفوق ماشي كاع مصدى. شوفي هنا ديك الاخر تاع شوفي الداخل. هاوليك هذا حديد هنايا. شوفي هذا ماشي مصدد، bien sûr تستحفظي عليها معلوم. bien sûr. هذه وماشي غاليين بزاف. ماشي غالية. عندك هذه ما عندك 13 كيلو ولا 6 ملايين تجيبي 13 كيلو كبيرة على هذه تريد تغسل لك deux couvertures كاع en même temps، تغسل les tapis تاني دير كلش. هذا واش حبيت نوصل ال message، que ما تحقريهاش. يعطيك الصحة. مزيان. شو ما نضربوها لكش باين. انا نضرب عليك. معليش ما شاء الله. هاي صحيتي.